السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم من جديد في درس جديد. درس اليوم سوف نرى الفرق بين استعمال الكلمات sur, dessus, au-dessus de et au-dessus. بالنسبة لهذه الكلمات فجميعها لها معنى فوق، لكن الفرق في الاستعمال ديال كل كلمة غادي نشوفه إن شاء الله في هذا الدرس. وسوف نبدأ بكلمة sur. Sur, c'est une préposition، يعني حرف من حروف الجر. مثال: Le livre est sur la table. Le livre، الكتاب، est sur، فوق، la table، الطاولة. الكتاب فوق الطاولة. Le livre est sur la table. يعني الكتاب فوق الطاولة وفي تماس معها، يعني il touche la table، يعني الكتاب في تماس مع الطاولة. الكلمة الموالية dessus. Dessus c'est un adverbe، يعني ظرف مكان. ولكي نعرف الفرق ما بين sur و dessus يجب أن نعرف الفرق بين préposition و adverbe. بالنسبة للبريبوزيسيون فهي تتطلب اسم بعدها، يعني خاص يكون واحد لو نون من بعد منها. مثال: لو ليفر اي سور لا تابل. هنا لو نون هو لا تابل، يعني ضروري كيجي من بعد منها واحد لو نون، واحد الاسم، ولا يمكن أن نقول لو ليفر اي سور، يعني غير ممكن، يعني ضروري حرف الجر ضروري خصنا نديرو من بعد منه ان نون، اسم. عكس لادفيرب، يعني لادفيرب لا يتطلب اسما بعده. مثلا عندما نقول est-ce que le livre est sur la table؟ هل الكتاب فوق الطاولة؟ يمكن أن نجيب ونقول oui le livre est dessus، ولا يمكن أن نقول le livre est dessus la table، غير صحيح. يعني إما أن نقول le livre est sur la table أو نقول le livre est dessus. dessus نستعملها لتفادي تكرار كلمة ذكرت فيما قبل، يعني ذكرناها فيما قبل. بحال في هذا المثال le livre est sur la table، oui le livre est dessus، يعني كنتفاداو تكرار الكلمة ديال la table. والآن غادي نشوفو au-dessus de. au-dessus de تسمى locution prépositive. locution بمعنى مجموعة من الكلمات، بمعنى آخر هي préposition، يعني حرف جر. مثال: Le miroir est au-dessus de la table. Le miroir بمعنى المرآة، est au-dessus بمعنى في أعلى، de la table الطاولة، يعني فوق أو في أعلى الطاولة. نفس الشيء هنا لدي préposition، يعني حرف جر، إذا ضروري من لو نون من بعد من لا préposition اللي هو لا تابل. ولا يمكن أن نقول le miroir est sur la table، يعني المرآة فوق الطاولة. لماذا لا يمكن أن نستعمل sur؟ لأن ليس هناك تماس بين الطاولة والمرآة. أما بالنسبة au-dessus فهي adverb، فهي لا تتطلب اسم بعدها. يعني يمكن أن نقول est-ce que le miroir est au-dessus de la table؟ نجيب oui le miroir est au-dessus، يعني لتفادي تكرار كلمة table. إذن يمكن أن نقول بأن sur هي préposition avec contact، يعني نستعملها عندما يكون الشيء الموضوع والشيء الموضوع عليه في تماس. أما dessus فهو adverb، يعني ما كنستعملوش من بعد منه شيء اسم، ونستعمله لتفادي التكرار. إذن قلنا sur هي préposition avec contact، أما au-dessus de فهي
préposition sans contact يعني ما كيكونش عندي واحد التماس ما بين الشيء والشيء الموضوع عليه. أما au-dessus فهي adverb يعني نفس الشيء لا يمكن أن نكتب بعدها اسم ونستعملها لتفادي التكرار. إذا نستعمل dessus مع sur ونستعمل au-dessus مع au-dessus de. أمثلة: لدينا مجموعة من الصور وسنحاول أن نعبر عنها باستعمال هذه الكلمات. الصورة الأولى: لدينا محفظة فوق كرسي. إذا أردنا أن نقول المحفظة فوق الكرسي يعني أشنو غادي نستعملو؟ واش غادي نستعملو sur أو لا غادي نستعملو au-dessus de. نلاحظ أن المحفظة في تماس مع الكرسي يعني كاين واحد لو كونتاكت ما بين المحفظة والكرسي إذا نستعمل sur. ونقول le cartable est sur la chaise. le cartable المحفظة est sur فوق la chaise الكرسي. le cartable est sur la chaise. الصورة الثانية: لدينا حقيبة فوق طاولة. يعني إذا أردنا أن نقول أن الحقيبة فوق الطاولة يعني ماذا نستعمل؟ سوف نستعمل sur أيضا. لماذا؟ لأن هناك تماس ما بين الحقيبة والطاولة ونقول le sac est sur la table. الصورة الثالثة: إذا أردنا أن نقول الطيور تحلق فوق المنزل يعني الطيور كتطير فوق المنزل يعني ماذا نقول؟ sur أو au-dessus de. نلاحظ بأن الطيور تحلق فوق المنزل لكن ليس هناك تماس ما بين الطيور والمنزل فهي تحلق فوق المنزل يعني هناك مسافة ما بين الطيور والمنزل بمعنى ما كاينش واحد لو كونتاكت ما بين الطيور والمنزل إذن سوف نستعمل au-dessus de. ونقول les oiseaux الطيور vol تحلق au-dessus de يعني في أعلى la maison المنزل. وإذا طرحنا السؤال est-ce que le cartable est sur la chaise هل المحفظة فوق الكرسي؟ نقول نعم المحفظة فوق الكرسي oui le cartable est dessus. إذن dessus نستعملها مع sur لتفادي التكرار. نفس الشيء بالنسبة للجملة الثانية est-ce que le sac est sur la table هل الحقيبة فوق الطاولة؟ نقول نعم الحقيبة فوق الطاولة oui le sac est dessus. يعني هنا استعملنا dessus لأن هناك تماس ما بين الشيء الموضوع والشيء الموضوع عليه. آخر جملة est-ce que les oiseaux volent au-dessus de la maison oui les oiseaux est au-dessus. وصلنا لنهاية درس اليوم كنتمنى تكونوا استفدتوا. إلا استفدتوا ديروا لايك للفيديو وبارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم وشكرا على التعليقات والمتابعة ديالكم وبسلام عليكم حتى الدرس الجديد.